يما ماناش معروضين، رانا رايحين، رانا معولين. يما بعلمنا ديما رافعين، ديما رافعين. يما ماناش طالقين، رابحين ولا خاسرين. #ارفع علامك حكايتها داروها دانون، قال لك voilà وعلاش ما نديروش un jeu ويربحوا فيه les Algériens ويروحوا يشوفوا Coupe du monde. واش من Coupe du monde 2018 روسيا، malgré l'Algérie ما تكاليفاتش، بصح حنايا باذن الله نرفعوا علامنا. الحكاية صرات مع مصاروه وتوانسه والمغربيين، قال لك voilà حنايا راح نديروا حاجة ل 2018 pour دانون يروحوا كاع Coupe du monde. الجزائري قال لهم حنا صح ما راناش qualifiés، بصح العلام تاعنا دايما مرفوع. وهذه هي حسن لا شارف بعثتنا دانون مع هادوما les gagnants ورحنا درنا la couverture تاع la Coupe du monde à notre manière. Vlog 1 سمير ورمزي، ندور ربي ان شاء الله. السلام عليكم، ندور ربي ان شاء الله. راني retard، راني تلفت لي، راني رايح جاي. عباك شحال انا داير هكذا الصفا والمروة، نشوف الفاليزه ونروح. انا هكذا نطول، راح الحال علينا grave، راح الحال علينا. سامي راهو جاي، مختار عيط له قلت له جيب لي علام تاع الجزائر وجابني عندك نواضر. راح الحال، ما رحت عند حفاف. ندور ربي ان شاء الله وخلاص. انا ما كان هذه الواعره attention pour le mot، كيفاش jamais يديرونا الاخرين. جا مختار وبولي bien sûr، سامر الحق retard وجاب لنا حكاية تاع الناموس، هذه ما فهمتش منين جابها. انا كي نجي retard جبتو غير جديد، تسمي كاين ناموس جبت طاف روسيا كاين ناموس فيها كاع l'Afrique انت. كاين وين على بالك؟ شوف الله، شوف اش اللي عنده هذه، ما كان شوف ليه ودير بالصوابع، اش اللي عنده هذا، شوف. المهم مختار فكرنا في حاجة، قالنا ازمو normalement الروس ما يهضروش l'anglais، alors غير دبروا راسكم كيفاش تعلموا الروسية. واحد صاحبو قال نعرفوا يقري روسيا. حكيت لي عليها بزاف. هاد الانسان شاف فيديو تاعنا حنا les Algériens وقال لي شفتكم هضرتوا بالروسيه، كاش ما خصكم ولا راني هنا، ديت numéro تاعو. وكيما كان الحال جا النهار وين سحقيناه وعيطنا له وما خيبناش. Здравствуйте. اولا في Здравствуйте. كيخليها لي شيحه كيش ندير له؟ Scheiße بالالمانيه. Scheiße لا لا هو ماشي. الحاجة المليحه مختار كان يقرا اكثر منك، شغل هو اللي رايح للروس. Alors بولي ما نحكيش عليه، بولي رقد direct كيما قالوا سمير انت سينيغال éliminé، ما كان له تروح Coupe du monde. حنا غير نقصروا بيناتنا bien sûr. سينا نتعلموا الروسية جاتنا بزاف صعيبة، انا ما قدرتش même ندير جملة مفيدة. Alors سمير ما نحكيلكش. زيفو بجاستا زعما ديك تاع please حاجة. العب سامي. يا روسيا واعرة تاع ماليها، يا حنا نعرفوا غير نطبلوا، هذا ما كان هبلناه مسكين. السلام عليكم، هاي ليك كابا هذا نخرج من الدار، راح الحال. سمير قال لي نعطيها بتدويشه، هما قالوا لنا باذن الله زعما نتلاقاو على 8:30 9، انا 9:05 راني خارج من الدار. عمر الله الله ندور ربي ان شاء الله رايحين نروحوا للروس ونربحوا ونجيبوا Coupe du monde ونجو. خويا حقرونا ما حبوش يدوني معاهم. هدوك هدوك يدوكم ان شاء الله. Bon هانا في المطار، هانا وصلنا، ها رمزي، ها toujours يحب يدخل هو الاول، هو retard هو الاول، راهي دركا 9:30 toujours retard، لا غالب هذه هي، هادو مازالنا حلاوتها تيجي retard. خاوتي راك تشوف هاد المشاكل، هاد الانسان جبنا بكري parce que normalement قالوا لنا على الوحدة غير 20 départ، هذه هي، بصح هو قال لنا 9:30 8 ارواحوا وحنا retard، دنيا من دنيا. هذا الانسان وانا ما تعشيت ما درت والو، mais هذا نحن نهبلو. هذا اونجسترينا جابونا بكري بكري بكري، داقت لي لهنا ما تعشينا ما رحت حفف مالتي بروحي، قاعدين غير نجرو ما فريناهاش. Mais bon معليش، قال لك انتم نخافوكم ديروا ال retard، صح نديروا ال retard، هذه هي الحل. جابونا بكري وخلاونا حنا دوكا راح نخرجوا نتعشاو سكارة او جا منصف نروحوا نتعشاو. Jamais ما صرات انا نجي نونجيستري بكري، عباك يسمعها شمسو يضحك عليا. السلام عليكم، رانا عند همي، هذا هو اول بنادم اللي دار tunisienne trois fromages في الجزائر، ما كانوش يديروها. وين؟ في الويسو، بيسكادو بكري كاع كان همهم، كنا نعرفوا غير frites omelette complet. الله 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 الله، ها حبيبنا احكي لي كيفاش. طب المشماش مازال ما كليناش. رحنا ولينا بكزناونا، رحنا للدار parce que نسينا تمر، اي تمر لازم، هذا هو ال symbole تاع الجزائر. الله الله، انا ركبنا انا وسمير كنا رايحين. سمير احكي لي على الرقده تاع تركيا كيفاه. انا بخيط ماني نايل. احنا رانا خلاص ديكولينا وانا حابين نرقدوا ان شاء الله يا ربي نشوفوا ليك au fond كاع فارغة، حابين نروحوا نرقدوا ليك ان شاء الله باك يخلونا. هذا ما كان. احكي لي كيفاش نرقدوا نضربها بالتركيه. قولهم نقول لهم والذئاب، يخافوا الذئاب. يسمعوناش ما يكحسونا. راك تضحك، وعلاش راك تضحك؟ شوف وين جابها، شوف ويقول لي première classe. احنا جينا من اللور كما كان الحال، انا احنا نرقدوا هنايا، احنا بلاصتنا لهيك mais ما بعد هنا مليح يتكسل وخلاص. سمير غير انا اللي نفهم سمير، واحد ما فهم على بالي، واللي يلقاها وصح فهم والله غير يسالي كاجو تاع دانون. ما ماركيتوش معايا، شوفوا ال qualité كيش راهي catastrophe، شغل رانا نتورنيو بهذاك التليفون تاع بكري. شو هذا ما يعرفش صلاح، انت ما تعرفش صلاح deux places، لازم تاخذ trois places يا حبيبي. Bon لحقنا لاسطنبول، انا كارثة. هو سمير، سمير راه مدوخ، تمتم طلع النهار. هي بالتوقيت تاع الجزائر exact راهي 4:15. دور ربي ان شاء الله خلاص. عاملين في بابنا الله الله من مسيله وحبيبي من سطيف، حبيبنا قرت تو قرت. ها شو الله يبارك يا خوتي، كارثة وشعري بدا يوقف. قلت لك ما رحتش عند الحفاف، درتها بيا يا واحد الحفاف. هاي ليك مخرجيه ديروا كيما هنايا، الصبروا حتى الناس كاع تخرج، parce que ينوضوا ومن بعد كيقعدوا واقفين ما عندها حتى معنى. اقعدوا صبروا وتخرجوا انتم الاخرانيين وتفيريفيو كش واحد كش ما طاح له ولا هلا بالمخايل. سبحان الله qualité d'image تبدلت. هاي ليك تليفون واحد والله ما بدلناه. هذا هو ال vlog، حنا نتورنيوه بالتليفون باش تحسوك شغل style télé-réalité. Mais معليش حنا ان شاء الله كي نلحقوا للروس نديروا لكم شوية qualité d'image شابه، les plans de coupe تاع خونا حكيم. الله الله. سمير راهو ماشي مشوكي، قال لي تخلعت، قال لي غاشي. 6:15 تاع الصباح غاشي، المطار تاعنا 6:15 حتى اجو ميسا ما يرقدوش هنايا. يا ريت même tableau كبير بزاف ليك. موسكو هايلك، موسكو فوق هايلك، موسكو 413. هاي نروحوا 413. نعم منا 413 منا من هيك جبده عندك ما تمشي. Mais bon ندعو ربي ان شاء الله وخلاص. ايه مازال الحال، كاش ما نشربوا كاش ما ايه نروحوا نديروا روايح تاع القبة ونعاودوا نولوا. زهي روحك سمير. لا لا نبدل. واش راك تخلط كاع؟ لا خلينا. انتم مجموعة تاع دانون normal هكذا. الله يبارك. هامليك هاو زعف هاوليك، راكم تشوفوا في شو يدير dédicace معاك. هايليك واش نديروا له هذا سمير؟ سياهم كاع روايح ريحه مطلقه. هاي سيادي سيادي. هذا هو سمير بيوتي l'homme idéal. هذه انا نحب انا ندير الريحة. دير اصبر، دير لي زعما، دير لي شحال دير هذه سمير؟ وشنو 94 اورو. انا نروح وجهي تاع 300 اورو، نحبوا تاع 300 اورو. ايه قروم قروم قزل قزل. انا في ما رقدناش، هذا العيال لو يدير فينا هكذا. خلاص سمير درتهم كاع c'est bon. خانيك شي تشوف فيه ايدي قتلها. هذاك هو نروحو سمير. لا بهدلتنا. امشي يشد ماشي الصبوره. ماشي تزايد ديك الصوتي، ماشي طابلات، ماشي لي بيرو، ماشي الكلوارده. انا غاشو معوج. خاودي نفهمكم ني ما على بالوش بلي الفيزا تاع الروس هذه هي فاين ايدي. دوك من بعد تيك يديروا لنا un badge بهادو كاع تاعنا. هذه هي الفيزا تاع الروس، هذه داروها غير les supporters راهم حيشوفوا Coupe du monde pendant واقيلا un mois et demi. ورانا هنايا في سمير كان هابجون. واش ديروا؟ لا هذا زعما شو زعما ضربه هذا تاع زمان. هذيك قاعدة دهيشه. هذه المولي تاعك يتخدم اليوم. درنا escale في اسطنبول و direction موسكو. هاد المطار اتاتورك خلعني، كبير بزاف، فيه الغاشي كيما سامر قال. وحاجه اللي حيرتني طيارات الله يبارك، les avions وحده مور وحده، tellement كاين بزاف les vols. وغير بدينا نلحقوا لموسكو، شوف اليخدور كيفاش بدا. الله الله. مويا هذا signalé. خلاص مت بلايا، بديت نفيلمي ما فقتش بلي نفيلمي. سمير toujours مع حسني، وانا كما قال لي سمير المومو تاع العينين هو يتينيالي. رانا في روسيا، راك ميت سمير. والله شنو نحبوا نصدموا، على باليش علاش mais نصدموا، خلاص نحبوا نقراجوا واش كاين. C'est bon، رانا جزنا على باف، ما يضحكوش كاع، ما يهضروش. اش يقول عقلية روس. عقلية روس والو هكذا. واش قلت لها انت؟ Пожалуйста. Пожалуйста، او تعلم شويه. نفرح كي نشوف الفاليزه جات تمتم. الله الله، ارواحي وسمير، سمير اصفر طاكسي. انا في الروس املك. الله الله، صالح هبلنا شويه. انت حاله شغل climat sec تاع footing تاع الصباح تاع صالح يبدا يجري بطابر. يا صالح. طلع للبس دوكا. مت او سمير هكذا عطينا انا وياه هكذا. راه ملحقنا l'hôtel، الله تديك النعم. الحقنا 200 بالعيا، وغير خرجنا من البيس بدينا نشوفوا في centre commercial، وحنا حسبتنا داك هو l'hôtel، تلفت لنا كاع. انا وسمير كنا 200 بالعيا، بصح ما قدرناش نصبروا، حطينا les valises تاعنا، bagages تاعنا، قلعنا direct في المترو ورحنا نشوفوا موسكو. والناس تما كل ما يشوفوا علم étranger يحبوا يتصوروا معاه. شنو يديروا هنا رمزي؟ هنا شنو يديروا؟ هنا يديروا في الاعلام تاعهم، حنا malgré ما راناش هنا، صح رانا هنا، حنا نرفعوا علامنا في كل بلاصه، في ال tribune، tableau، وين جات نرفعوا. Pas peur، علمنا في كل مكان مرفوع. يما المونديال في الدار ما كاش ال signal. يما علمنا غالي احمر خضر ابيض ماشي اللي طالي. يما المهم حنا ما رقدناش والناس تانيك ما رقدتش، l'ambiance من الليل للصباح، سبحان الله وما تعياش. هذه هي الحلاوه تاع المونديال، فيه كاع الاجناس وكاع زهوانيين. جبنا الصباح مازال ما كاش رقاد. كولومبيا صباح الخير يا صباح الخير عليكم. حنا نقولوا صباح الخير parce que مازال ما رقدناش، راهي الصباح ما رقدناش، صح ما رقدناش parce que رحنا مع صاحبنا حكيم وقعدنا ندورو شفنا بزاف بايس، mais ال problème c'est que ما لقيناش les taxis والمترو كان غلق علينا، و les taxis درنا هذيك l'application تاع شغل كيما في الجزائر كاين هادي وصلني وهاد العفايس هذوما، سينا نديروهم، هما يديروا les prix، ال tarif هذاك ما عجبهمش، قعدنا نستناو، استنينا وحنا بدا قتلنا، ما حبيناش نديرو هذيك تاع بزاف، parce que كاين عباد يقولوا لنا كي شافونا des étrangers حبوا يقولوا لنا زياده، وحنا اقسم بالله غير نقعدوا ما تدوش زياده، mais هذا فريناها انت كسرنا ضحكنا، ما تتلقاش وما يجيكش نعاس هاد البلاد قسما بالله، كاع نايضين ما يرقدوش. الحاجه اللي حيرسني 5 تاع الصباح la chaîne على ماكدونالدز. La chaîne 5 تاع الصباح. خلاص حنا دوك خلاص ولينا نعرفوها، طلعتنا وعرفنا لها كيفاش السيره من ومن ومن. هاوليك مع صباح ربي يخدم ينقي Спасибо. وسوس لا موسوس. Et bien sûr درنا فوتو تاع l'hôtel تاعنا باش نعرفوا اسمو، هكذا نعطوه ال taxieur ويحطنا قدام باب الدار، ما نمشوش بزاف parce que علاش حطنا قدام المترو دينامو جبده. السلام عليكم، j'espère que vous allez bien وندور ربي ان شاء الله. الوعره كي رقدنا نص ساعه برك وجاو نوضونا قالوا لنا راح الحال باش تجيبوا ال fine ID تاعكم، واليوم لازم نشوفوا الماتش روسيا مع اسبانيا. والفيزا تاعنا اللي هو كلش، هاي لك fine ID، انا رايحين ما نمشوش على الكاسون، هاي نترباو شويه. هاي bon انا هنايا في fine ID يديروا la chaîne bien organisée مليحه، راهم هنايا يعيطوا بالاسماوات هاوليك تاعي. وبلا fine ID تاعنا ما نقدروش ندخلوا للستاد، هذاك هو الكلش. اسمي بالروسيه. وسمير، وشو اسمك بالروسيه؟ يو سمير تبان منفخ هنايا. سمنت. هذيك قلت اسبانيا سمير. سمنوني هنا. mauvaise nouvelle لينا حنايا، parce que علاش حنايا من قبل l'agence قالوا لنا الماتش راك تشوفوه B1 contre A2، alors automatiquement B1 c'est اسبانيا، A2 c'est روسيا. alors ماتش شباب بزاف في هاد الستاد هنايا برك، ها هو هنا الستاد، روسيا مع اسبانيا. et automatiquement ال billet غلا، ولا حتى 1000 اورو. دعواني نقول لكم لهنايا، mais ال problème c'est que هاد l'agence d'après واش حكاو، قال لك ils étaient arnaqués، سرقوهم. كاين السيد هذا وقيل دخلوه الحبس وشكاو الفيفا وحكاية وما على بالناش l'histoire هذه exacte. alors ماشي راح نشوفوا الماتش اليوم اسبانيا روسيا et tout، mais bon الله غالب. المهم جبنا fan ID تاعنا، دوكا وين نمشيو لازم هاد العفسة باش كش ما دير dégât ولا n'importe حاجة، عندك numéro تاعك وعندك تدري كلش هنايا. غاثنا عمرنا parce que قعدنا نشوفوا في ستاد وما قدرناش ندخلوا له. ستاد هذا كبير بزاف تاع روسيا، وماتش هذا بزاف شباب. واش نقول لك، سمير داقت له بزاف وانا داقت لي بزاف، واللي غادني bien sûr ال guide مسكين حب يصبرنا، parce que علاش الضربة جاتهم واعرة. واذا remarquيتو هاد العام les latinos جاو بزاف، بصح les européens كانوا قلال، و pourtant هما اللي راحوا بعيد. اختراش كان واحد الروسي خدم لهم الخدمة هي الواعره. هذا ال guide هذايا مسكين او يسي يقول لهم علاش راك زعفان؟ انا راك زعفان حبيبنا. انا راني فرحان، انا contraire كل ما يصراو مشاكل نفرح. انا عندي vlog انا نديرو، هادو كاع نحكيهم. تبهدلني. ما نبهدلش، نهضر la vérité. هذه هي. كاين واسمو كاين، دوك نقول لكم déclaration تاع واسمو. نديرو déclaration. ان شاء الله ان شاء الله. on a été arnaqués par يا خاوتي انا حنا خلفوها لنا نشوفوا finale. ان شاء الله. هذه هي. ان شاء الله. المهم حنا طولنا بزاف، قعدنا نسيو نشوفوا من ومن ومن ما فيهاش، و finalement تماك وين غاتنا عمرنا تاع الصح. وكي عرفنا بلي الصح ما فيهاش قعدنا ندورو كي المهابل انا وسامر، ولتماك عاودنا رفدنا المترو و démarrينا، خطراش الماتش او قريب يبدا. وكيما كان الحال الماتش بدا وحنايا مازال ما فريناهاش، عشينا نديرو في l'application تاع هايا سبور هكذا ونتبعوا ال résultat واش صاري باش au moins نلحقوا لل deuxième mi-temps. imaginez نروح حتى للروس باش نشوفوا الماتش في l'hôtel في تلفزيون صغيرة. eh oui المهم هذا ال vlog ان برك، ومازال تشوفوا la suite بزاف شابه، مازال les surprises، مازال الفرحة ومازال الخلايا، كاين بزاف حاجات شابين، غير تبعوا معنا. à suivre. الله الله to be continued. problème لا problème ان شاء الله برك ما يخدعوناش للدماغ يا خويا. هاوليك هاو راكب هنايا. ما تنساوش abonnيو زنقة كريزي officiel، وندور ربي ان شاء الله. سمير رمزي الي ايرول.